Dans ce diapositive, je vais expliquer donc la relation entre le cycle de l'utérus et le cycle menstruel ou le cycle de l'ovaire. Donc observez cette figure. Donc ici, on observe le cycle de l'ovaire. Donc هنا كاين le cycle de l'ovaire. Donc راه سبق لينا قريناها قبل غنعطيكم فيديوهات ديالها. Donc هنا كاين deux phases. La phase pré-ovulatoire. Donc عندنا هنا phase pré-ovulatoire de 1 من 1 حتى ل 14. وعندنا la phase post-ovulatoire ولا la phase lutéale من 15 حتى ل 28. Très bien. غادي نكملو. غادي نشوفو شنو عندي هنا لتحت. لا فيغور لتحت. Donc on a là le cycle de l'utérus. كي لاحظتو في لو ديبي راه كاين لا ديستريكسيون et la fragmentation de la muqueuse utérine هو اللي كيعطينا لي ريغل في لي 5 جور الاولى. Après كنلقاو développement de la muqueuse utérine et des vaisseaux sanguins dans l'utérus. Donc كتلقاو développement. Donc كتشوفوا الا لاحظتوا راه كاين développement. Donc هنا وهنا حتى كنوصلوا لو 28 جور فين كيوقع هنا الماكسيموم ديال لا ميكوز اوتيرين كيكون كبر بزاف. تري بيان. دابا غنجي لهاد لي فيغور اللي في الوسط. هاد لا فيغور اللي في الوسط الا لاحظتوا راه فيها لي زورمون. لاحظتوا كاين جوج ديال لي زورمون. كاين الاستروجين وكاين البروجستيرون. دونك الاستروجين والبروجستيرون ها هما. تري بيان. غادي نحللو وحده وحده. دونك غادي نشوفو بوندون لا فاز فوليكولير ولا لا فاز الاولى. دونك من 1 حتى ل 14. دونك هاد لا فاز الاولى شنو كنلاحظوا؟ الا لاحظتوا مزيان شنو كنلاحظوا؟ دونك بوندون لا فاز فوليكولير لو طو ديال لي زوستروجين كيبدا faible. Donc le taux d'oestrogène commence faible et augmente après la fin des règles. فاش كيتسالاو لي ريغل؟ لاحظوا هنا فين كيتسالاو لي ريغل في لو 5e jour. تقريبا في لو 5e jour كيولي كيتاوغمونطا. هذا الهرمون اللي كنسميوه الاستروجين سو كي فافوريز لا ريكونستركسيون دو لا ميكوز. هادشي اللي كيخلي لنا لا ميكوز هنا يتزاد يبقى يكبر. مفهوم؟ دونك شنو هو السبب في لوغمونطاسيون دو لا ميكوز اوتيرين؟ هو la sécrétion d'un hormone appelé oestrogène. Par quoi? Par les follicules. شكون اللي كيسيكريتي هذا الهرمون هذا؟ كيسيكريتيو هاد لي فوليكول اللي كاينين الفوق. تري بيان سي كلير لحد الان مزيان. دابا ندوزو لا فاز لوتيال. لا فاز اللي كاينه من 14 ولا من 15 حتى ل 28. بوندون لا فاز لوتيال لو طو دو لا بروجستيرون اوغمونت. كنلاحظوا لو طو ديال البروجستيرون. دابا شوفوا لي بيك اللي كاينه لتحت. شوف البروجستيرون في الاول راه ما كانش عاد بدا في لو 15e جور. لو طو دو بروجستيرون اوغمونت دوبوي لو مومون دو لوفيلاسيون انفيرون et atteint son pic vers le 21 jours. لاحظوا في لو 21 جور تقريبا كنلقاو لو بيك ديالو يعني فين كيولي هو كتير بزاف. باردون. Donc là, le pic dialogue le 21 jours. Très bien. Ce qui explique l'épaississement de la muqueuse. هادشي اللي كيعطينا l'épaississement de la muqueuse لتحت. شوفوا la muqueuse في la phase post-ovulatoire كيفاش داير. شوفوا la muqueuse هنا كيفاش ولا كبر. راه السبب ديالها ان هاد لا ميكوز هذا ديفلوبا مزيان هو داك الهرمون اللي كنسميوه الاستروجين. وشكون اللي كيفرز هاد الاستروجين؟ كيفرزو لو كورجون. دونك لو كورجون هو المسؤول عن افراز الاستروجين. تري بيان. دابا غنلاحظوا من 21 à partir de 21 jours dans le cas d'absence de la fécondation كيف قلت لكم قبيله.
الا ما كانش لا فيكونداسيون ابسونس دو لا فيكونداسيون لو طو ديال هاد لي زورمون شنو غيوقع له سو ديميني لو طو دي دو زورمون دون لو سون كينقص ديميني دونك لاحظوا كنلاحظوا اون ديمينيسيون دي زورمون هنا هادي في حاله وحده شنو هي الا ما كانش لا فيكونداسيون ce qui entraîne le détachement de la muqueuse de l'utérus. Donc شنو غادي يوقع لا ميكوز دو l'utérus غادي تحيد. دونك شوفوا لتحت لا ميكوز دو l'utérus نشوف ندير لكم هنا واحد الخوا باش تبان لكم. دونك شوف الميكوز اش غيوقع ليه كيوقع له ديستريكسيون كيمشي علاش حيتاش لي زورمون ما كاينينش لي زورمون هما اللي كيتحكموا في داك لا ميكوز دو l'utérus et par la suite l'apparition de nouvelles règles وغتعطيني هادشي لي نوفيل ريغل غنرجع بحال الاول لاحظوا بحال هاد لابارتي اللي كاينه هنا دونك غتعطيني لي ريغل دونك شنو غنستنتجو من هادشي l'ovaire contrôle l'activité de l'utérus l'ovaire contrôle l'activité de l'utérus يعني l'ovaire هو اللي كيتحكم فاش في l'utérus كيتحكم فيه سيتادير باش كيتحكم به بلي زورمون l'ovaire contrôle l'activité de l'utérus par l'action de quoi par l'action des hormones شنو هما هاد لي زورمون جوج راكم شفتوهم في الوسط الاستروجين اللي كيكون في لا فاز فوليكولير ولا لا فاز بري اوفيلاتوار اي لا بروجستيرون اللي كيتفرز لينا من طرف لو كورجون في لا دوزيام فاز اللي كنسميها لا فاز لوتيال ولا لا فاز بوست اوفيلاتوار تري بيان سي كلير سي تري امبورطون باش تعرفوا لي هادشي لان هذا هو اساس الدرس